الفيديو اللي انت شفته من شويه او اللي انت بمعنى اصح شفته امبارح اللي احنا كنا بنتكلم فيه عن التحديث الجديد اللي ادسنس عمله، اللي هو خلى فيه تاريخ انتهاء للصلاحيه بتاعه الضرايب. عايز بس ان انا افهمك على حاجه، ان مش كل منشئين المحتوى بيتحطوا تحت نفس التاريخ. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بكل بساطه مش شرط التاريخ بتاع الانتهاء بتاعي يبقى هو تاريخ الانتهاء بتاعك. الموضوع ما بيمشيش كده اطلاقا. تعال نفهم الموضوع بشكل اكبر، عشان الموضوع ده عامل خلل كبير جدا مع منشئين المحتوى، خصوصا بعد ما نزلت الفيديو امبارح في ناس كتيره جدا مش فاهمه الموضوع ماشي ازاي. تعالى كده، الحساب ده بتاعي، الحساب ده بتاعي الشخصي بتاع ادسنس بتاعي اللي مربوط بقناتي. هنا مكتوب ايه؟ تاريخ انتهاء الصلاحيه. هنا بيقول لك لا تنتهي الصلاحيه ابدا، وجيت فهمتك امبارح في الفيديو ان لا تنتهي الصلاحيه ابدا لان انا التاريخ بتاع التقديم بتاع النموذج 12 مايو 2023، فلسه ممكن هنا التحديث ما نزليش، او بمعنى اصح لسه ما فيش تاريخ انتهاء، لان اللي انا لاحظته ان تاريخ انتهاء الصلاحيه بتاع النموذج الضريبي بيبقى بعد 3 سنين من تقديمه. فانا هنا لسه ما اتطبقش عليا ان انا ارسل نموذج جديد او ان انا اقدم نموذج جديد. فانا كده في الحاله دي انا مش مطلوب مني اي اجراء، او مش مطلوب مني اتخاذ اي اجراء. دي الحاله الاولى. الحاله الثانيه، تعال نفتح كده حساب انا شغال عليه في مشكله ما. يعني هنا تاريخ ارسال المعلومات الضريبيه يوم 7 ديسمبر 2023. طيب لو جينا هنا كده بصينا على تاريخ انتهاء الصلاحيه 31 ديسمبر 2026، يعني لسه قدامه 2025 كلها ولسه قدامه 2026 كلها. فانت بتقدر ان انت تحدد تاريخ انتهاء الصلاحيه على حسب اللي هو كاتبه لك هنا. لو لقيت ان المده الزمنيه لسه قدامها فتره، فانت كده مش مطلوب منك اي حاجه اطلاقا. لكن مثلا احنا دلوقتي في شهر مثلا 9 سنه 2024، وجاء قال لك ان النموذج الضريبي بتاعك هينتهي يوم 21 9 2024، ساعتها كده انت لازم ان انت تقدمه، لان خلاص هيبقى الفتره بتاعه الانتهاء بتاعته هتبقى قريبه. فساعتها انت لازم بتقدم نموذج جديد وبتفتح نموذج جديد عشان تتفادى اي تعليق في الدفع، وعشان تتفادى الخصم بتاع ال 24% اللي هو ممكن يحصل على الدفعات بتاعتك لو انت ما قدمتش النموذج ده. فانت هنا على حسب تاريخ الصلاحيه انت اللي بتقدر ان انت تحدد. بتشوف التاريخ، لو التاريخ قريب او التاريخ مثلا ممكن يعلق لك دفعه او الكلام ده، ساعتها بتفتح نموذج جديد. لكن انت لسه قدامك سنه، لسه قدامك سنتين، الموضوع ده مش هيفرق معاك تماما، لان لسه هتبقى تاريخ الصلاحيه بتاعه موجود. تعال اديك دليل تاني. لو جينا هنا كده دخلنا في الكومنتات، عندي هيكون 31 ديسمبر 2025، يعني انت لسه قدامك اللي باقي من 24 ولسه قدامك 2025 كلها، وفي شهر 12 سنه 2025 تقدري ان انت تقدمي النموذج. تعال ننزل كده تحت بالمنظر ده. عندي تاريخ الانتهاء 31 ديسمبر 2024، اجددها الان ولا حين اقتراب 31 من شهر 12؟ لا، ساعتها انت قبل برضه شهر 12 بتبدا ان انت تقدم النموذج، او بمعنى اصح قبل يوم 31 ديسمبر سنه 2024 بتبدا ان انت تقدم النموذج. بتشوف مثلا قبلها بيومين، قبلها بثلاثه، بتقدر ان انت تقدم النموذج بتاعك بدون اي مشاكل خالص. لكن لو انت لسه قدامك فتره طويله، ساعتها انت مفيش عليك اي اجراء ان انت تتخذه. وفي حاجه كمان انا حابب ان انا اوضحها لك، وحاجه حابب ان انا اقول لك عليها، وهي ان انت لو لا قدر الله انت ما شفتش مثلا الايميل بتاع ادسنس، او بمعنى اصح ما خدتش بالك من الجيميلات اللي بيجي لك عليه او البريد الالكتروني اللي بيجي لك عليه، بيطلع لك اصلا في استوديو اليوتيوب بيطلع لك رساله بيقول لك يجب اتخاذ اجراء، ستنتهي صلاحيه نموذج الاقرار الضريبي الامريكي في نهايه 2024 او 2025 او 2026 ايا من كان التاريخ بتاعك، ويرجى اعاده ارسال في ادسنس في اقرب وقت ممكن للتاكد من اقتطاع الضرائب بدقه. فانت حتى لو لا قدر الله انت ما شفتش البريد الالكتروني بتاع ادسنس، ساعتها انت بيجي لك اشعار اصلا في استوديو اليوتيوب بيقول لك ان انت النموذج بتاعك قرب ان هو ينتهي. فانا عايزك ان انت تاخد بالك دايما من الاشعارات اللي بتيجي على الاستوديو بتاع اليوتيوب، وعايزك في نفس الوقت ان انت تاخد بالك من البريد الالكتروني اللي بيبعته لك ادسنس عشان تبقى متابع كل حاجه بشكل مستمر. وفي نفس الوقت لو انت عايز ان انت تتاكد، او انت بمعنى اصح عايز تشوف تاريخ انتهاء الصلاحيه بتاعك، انت بتدخل زي ما عرفتك امبارح في الفيديو اللي انا هكون سايبه لك تحت في الوصف، وهكون سايبه لك تحت في اول تعليق مثبت، تدخل على تاريخ انتهاء الصلاحيه. لو لقيت هنا لا تنتهي الصلاحيه ابدا ما تقلقش، بس عايزك تبقى متابع الدنيا. لو لقيت هنا ان تاريخ انتهاء الصلاحيه في تاريخ مكتوب، بتشوف التاريخ المكتوب وعلى اساسه بتبدا ان انت تحدد انك ترسل المعلومات الضريبيه، ولا انت لسه قدامك شويه وقت على ما ترسل المعلومات الضريبيه. طيب في حاله لو انا ولا اخدت بالي من الاشعار اللي جالي، ولا شفت البريد الالكتروني بتاع ادسنس، ولا اصلا اهتميت بالموضوع، ايه اللي هيحصل؟ ساعتها بدل ما اليوتيوب هيخصم ال 30% الضرايب اللي هي بتجيلك على المشاهدات بتاعه الولايات المتحده، ساعتها هو هيقتطع من المبلغ الكلي بتاعك، هيقتطع منه ضرايب بنسبه 24%. فعشان
عشان ما تجيش بعد كده تقول اصل انا ليه حصل لي الخصم ده. ما هو حصل لك الخصم ده لان انت ما اهتمتش بموضوع الضرايب، لان احنا لما بنقدم النموذج بتاع الضرايب بتاع الولايات المتحده احنا كده بنعرف اليوتيوب، او بمعنى اصح بنعرف جوجل ادسنس النسبه بتاعه الضرايب اللي هو يقتطعها، اللي هي ال 30% على المشاهدات او على نسبه الارباح اللي جايه من الولايات المتحده، بيبدا ان هو يقتطع 30% منها. لكن لو انت ما قدمتش النموذج وما اهتمتش بالنموذج وما اهتمتش بكل الكلام اللي احنا قلناه ده، ساعتها هيتم اقتطاع من المبلغ الكلي بتاعك، هيتم اقتطاع 24%. يعني مثلا لو انت هتقبض ال $100 ساعتها هيتم اقتطاع 24%، يعني هيتم اقتطاع $24 منك. فعرفت الدنيا ماشيه ازاي؟ فانت لازم تهتم بالموضوع ده بشكل كويس جدا. وعرفتك موضوع تاريخ الصلاحيه، ولازم برضو ان انا اعرفك لان الموضوع ده عامل خلل كبير جدا لعدد كبير جدا من منشئين المحتوى، ان تاريخ انتهاء الصلاحيه بتاعي غير بتاعك، وتاريخ انتهاء الصلاحيه بتاعك غير تاريخ انتهاء الصلاحيه بتاع غيرك. احنا التواريخ بتاعتنا بتبقى على حسب التاريخ بتاع ارسال المعلومات. يعني مثلا لو انت ارسلت المعلومات من سنه فاتت، انت كده هيبقى مثلا قدامك سنتين. انت لو ارسلت مثلا المعلومات النهارده يبقى انت لسه كده قدامك 3 سنين. لكن مش شرط ان كل منشئين المحتوى يجتمعوا على تاريخ انتهاء صلاحيه واحد، بتبقى على حسب كل حساب مقدم النموذج الضريبي بتاعه امتى، او بمعنى اصح ارسل المعلومات الضريبيه بتاعته في تاريخ كام، ساعتها بيبدا يعد عليه تاريخ انتهاء الصلاحيه. فانت مش محكوم بتاريخ معين اطلاقا، انت بتحدد على اساس تاريخ انتهاء الصلاحيه بتاعك، بتدخل بتشوفه وعلى اساسها بتقدر ان انت تحل المشكله، او بمعنى اصح تقدم النموذج الضريبي الجديد بتاعك. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفكم الموضوع ده بشكل اوضح. ولو عايز ان احنا نعمل مثلا فيديو تاني نتكلم عن ازاي انك تقدم المعلومات الضريبيه بشكل صحيح وبشكل مظبوط، على الرغم ان انا عملته قبل كده بس ما عنديش اي مشكله، لو حد عايز يعمل الموضوع ده بشكل تفصيلي انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهعمل لك فيديو في اقرب وقت ممكن. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وارد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.